عليكم. اليوم غندير واحد لابليكاسيون ديال الكوردوني سفيريك، يعني بغينا نحسبوا لاكسيليراسيون والفيتيس، ولكن بالطريقه اللي كنا شفنا نتاع الكومبوزيسيون ديال الفيتيس وكومبوزيسيون ديال لاكسيليراسيون. اذا اول حاجه يعني غنهضروا على لي كوردوني سفيريك. هذا دابا غنحددوا اشنو هما لي روبير اللي عندنا. يعني كاين عندنا الروبير يعني لا باز ار اللي هو باز فيكس او اي جي كا باز يعني فيكس. واش كيعني فيكس؟ ابسولي. وكاين عندنا ار اس واللي هو لا باز ريلاتيف، اللي هو في هذه الحاله هو لا باز سفيريك او ار او تيتا و او في، وهذا هو لا باز ريلاتيف. كاين عندنا واحد اخر اللي هو لا باز اللي كيكونوا وسط منهم اللي ممكن يجيب لنا العال. حنا غنشوفوا واش غنحتاجوه. كيتسمى روبير انترميديير بيناتهم، اللي هو روبير سيلندريك اورو او في او كا. هذا انترميديير. مزيان، حنا كنعرفوا واحد الحاجه، كنعرفوا باش نخدموا ضروري لنا واحد جوج ديال، الا كنتو كتهضروا على السفير، الا كنتو كتهضروا على لي كوردوني سفيريك، رسموا هادو قدامكم. كاين عندكم هذا اللي ديجا كنت نديروه في السيلندريك. كاين عندك اي جي، وسط منهم غو، وغو العمودي عليها او في، وما بين اي و غو كاين عندنا في، وهنا توا في. هذا بالنسبه للاول. كاين عندنا عاوتاني بالنسبه للاخر، واللي هذا اللي غتقلوا ليه في السفيريك. كاين عندك هنا كا عموديه مع اورو، وسط منهم هنا هذا الوسط او ار، وهنايا كاين عندك او تيتا عمودي عليها. كاين هنا تيتا وهنا تيتا، يعني هادو خصكم تحفظوهم. هنايا اش كاين؟ هنايا كاين كا، وهنايا كاين في. هادو حفظوهم، الا ما حفظتوا عليهم ما تجيوش طريقه تعقلوا عليهم. ضروري خصكم ديما تبقاو تحطوهم تسمعوا سفيريك، حطوا هادشي قدامكم. المهم حنا غنتقلوا لي كيستيون اللي عندنا. يعني حنا علاش كنقلبوا على الفيتاس ديال ام بارابور ار، واللي هي الفيتاس ابسولي دو ام. اش كنا كنديرو ديجا حنا في واحد الحاجه نسيت ما شرت لها. اول حاجه فاش كنهضروا على الكوردوني سفيريك، الا بغينا نهضروا على لو فيكتور دوبوزيسيون، يعني كنهضروا على او ام هي ار او ار. يعني كنتي كتهضر على السيلندر لا سيلندريك، او ام هي اش؟ هي غو او غو بلس زد كا. كنتي كتهضر على الكارتيزيان، او ام هي اكس اي y بلس y جي بلس زد كا. يعني على حسب نتاش كتهضروا. الا كنا كنهضروا على سفيريك يعني او ام ايكال ار او ار. الطريقه اللي كنا كنديروا قبل، يعني بلا الطريقه ديال الكومبوزيسيون اللي دابا غنهضروا عليها، الطريقه نتاع ان او ام بارابور ار شنو هي الديريفي ديال او ام سور دي دو تي، واللي هي بكل بساطه الديريفي ديال بارابور ار، يعني بارابور الغوبير ابسولي. يعني بكل بساطه اش هي ار تيريفي سور دي دو تي ديال ار او ار، واللي كتساوي هي ار بوين او ار بلس ار في الديريفي ديال او ار سور دي دو تي. وشنو هي الديريفي ديال او ار؟ حنا ديجا كنا شفنا كيفاش نحسبوا اللي ماشي كيفاش يحسب الديريفي ديال او ار بارابور ار. ارجع الفيديوهات اللي قبل. وإلا كنتو باغيين نوريكم كيفاش يعني كتذكير، باش ديجا شرحت، ولكن معليش الا بغيتي نذكر بيه. عندنا او ار. شنو هي او ار؟ الا جينا نديرو ليها الا جينا نديرو لا بروجيكسيون على هاد اللي عندنا هنايا. عندك او ار هي كوس تيتا
كا بلس سين تيتا او. درت البروجيكسيون مزيان. الا بغيت انا الديريفي ديال او ار سيغ دي دو تي، يعني بغيت الديريفي ديال هادشي بارابور ا ار. كعندنا ثابت ار، دونك اللي بقى لينا هي التيتا ماشي ثابته، والكوس يعني هنا عندك تيتا بوان. الديريفي ديال الكوس هو موان سين تيتا كا. بين عندنا تاني هادي الاشتقاق ديالها في سميتو هي الاشتقاق ديال السين هي الكوس، هي تيتا بوان كوس تيتا او. وكاين عندنا عاوتاني الاشتقاق ديال الاشتقاق ديال هادي، الاشتقاق ديالها اش هو في بوان سينيس تيتا. هذا هي التذكير، هادشي ديجا فايتنا شفناه. وفي هادي الا درنا الا عملنا بتيتا تيتا بوان عامل الكوس تيتا اورو موان سين تيتا كا بلس في سينيس ديال تيتا او في. الا جينا لهادي شناهي؟ الا جينا للشكل اشنا هي او تيتا. او تيتا هي الكوسينيس ديال كوسينيس ديال تيتا اورو و موان سينيس، هاي حيت هنا الموان كا موان سينيس ديال تيتا كا. هي هادي يعني بكل بساطه الديريفي ديال او ار سيغ دو دي تي بارابور ا ار هي تيتا بوان او تيتا بلس في سينيس تيتا او في. هذه هي الطريقه ديال الاشتقاق اللي كنا شفنا. يعني ضروري هاد الاشكال هادو خصك تضبطوهم وتكونوا كتعرفوا كيفاش ديروا البروجيكسيون. الا جينا نعوضوا هذاك داكشي اللي خرجنا، نعوضوا الديريفي ديال دي دو ار سور دو تي بارابور ار بالقيمه ديالها، بغيتينا في ديال ام بارابور ار هي ار بوين او ار بلس ار تيتا بوين او تيتا بلس ار في بوين سين تيتا او في. هذا بالنسبه للفيتاس. حنا دابا شفنا الطريقه اللي ديجا كنعرفوا نتاع الديريفاسيون. حنا ما بغيناش هاد الطريقه، حنا بغينا الطريقه اللي تاع الكومبوزيسيون، يعني بغينا الطريقه اللي كتقول لنا بلي في ابسولو دو ام ايغال في ريلاتيف دو ام بلس في دو لونطريلمون دو ام. نشوفوا حنايا شناهي في ريلاتيف. في ريلاتيف دو ام هي الديريفي ديال او ام سور دو تي. علاش قلت او ام؟ حيتاش عندك لوريجين ديال لو روبير ابسولي ايغال لوريجين دو روبير ريلاتيف. دونك حيتاش حنا عندنا لوريجين دو روبير ريلاتيف ايغال هو او، داكشي كنكتبو هنايا او. ولكن مثلا نفترض بلي فشي اكزرسيس ولا شي حاجه روبير ريلاتيف مثلا عندك هو او ان ولا شي حاجه، غتكتب او ان، ما غاديش تكتب او. ركزوا مزيان. بارابور ار اش ار اس ردوا لها ار سفيريك، يعني حنا كنهضروا هنايا فاش من روبير كنهضروا على لو روبير سفيريك. دونك هنايا هذه هي الديريفي سور دو تي ديال ار او ار بارابور ار اس. دونك هنايا انت كيجي شي واحد يدير هي الديريفي ديال ار بوين او ار بلس ار الديريفي ديال او ار. لا، باسكو ان او ار هي واحد الفيكتور فيكس في الروبير ار اس، في الروبير سفيريك. دونك هذه ديريكتومون واش غتعطينا هي ار بوين او ار. هذه هي في ديال ام. نجي نكتبها هنايا في الجنب، نكتبوها كاع في شي خانه اخر باش نبقاو نحسبوا على اي حاجه. نكتبوها نقلبوا الورقه على الجنب. في ديال ار ام هي ار بوين او ار. هادي مزيان. دابا نشوفوا في ديال لونطريلمون، فيتاس ديال لونطريلمون هي اش؟ هي في ديال او ابسولي بلس اوميغا دو ار اس بارابور ار فيكتوريال او ام. مزيان. مشو دقه. اول حاجه عندنا هنا هي هادي هي فيتاس ديال او ابسولي. شنو هي فيتاس ديال او ابسولي؟ ها هي فيتاس ديال ابسولي ديال او هي ديريفي نتاع او سير دو تي بارابور ار واش ايغال ا 0.
ديريكتومون شي حيت ايكال زيرو يعني ما كاينلاش. اذا بقى عندنا ثاني واحد الحاجه اخرى، اوميغا. اشنا هي اوميغا؟ اوميغا الا جينا نشوفوا، يعني جينا نطبقوا العلاقه اللي كنا شفنا، يعني العلاقه اللي كنا شفنا ديجا في سميتو، اش كنا كنقولوا باللي اوميغا ديال ار اس بارابور ار هي اوميغا. هنا فين غينفعنا الغوبير انترميديال اللي كنا درنا، يعني هنا فين غينفعنا الغوبير سيلندريك. غتشوفوا كلشي بما لي زيتا ان شاء الله. ار اس بارابور ار سي بحال كدير علاقه شارل بلس اوميغا ديال ار سي بارابور ار. مزيان. الا جينا لهاد هادو داكشي كنقول لكم حفظوهم، راه على مشكل الا حفظتي هادو ما غاديش تلقى مشكله ان شاء الله الا بغيتي تواجه اي تمرين فيه الكوردوني سفيريك. بالنسبه لهذا اش كيقول لنا هنا؟ دابا بغينا نجي نشوفوا اوميغا ديال اش هاد اوميغا ديال ار سي بارابور ار، حيتاش هنايا عندنا الغوبير سيلندريك هو اللي كيدور على الغوبير ابسولي اللي كنعرفو. وباش كيدور اش مزاويه؟ حيتاش هادي هي الفيتاس ديال الروتاسيون، يعني هادي سرعه الدوران. الزاويه باش كيدور بريم على المحور علاش كيدور واللي هي ك. عقلوا عليها. بالنسبه لهنايا غنديرو نفس الحاجه. اشنا هي هادي هي اوميغا ديال اش ديال ار سي ديال هاد المعلم ديال الغوبير سفيريك بارابور ار سي على اش كيدور على الكوردوني ديال تيدور على لا باز ديال السيلندريك. اش كتساوي هادي؟ كيساوي الزاويه باش كيدور اللي هي تيتا بوين على المحور علاش كيدور واللي هي او في. دونك ديريكتومون الا جينا نعوضو هنايا اش غتعطينا اوميغا ديال ار سي بارابور ار هي تيتا بوين او في بلس في بوين ك. مزيان. الا جينا نطبقو يعني نشوفوا اش كيساوي هذا ديريكتومون، قلنا كيساوي زيرو. بقات لينا هذه هي اش قلنا؟ هي تيتا بوين او في بلس في بوين ك فيكتوريال ار او ار. جينا نشوفوا عندنا او ار كتمشي عند او تيتا غاديه عند او في. دونك الا جينا عندك هنايا او في غادي عند او ار، او في غادي عند او ار غادي تجينا او تيتا. دونك هنا هي ار تيتا بوين اش او تيتا. بقات عندنا هادي واش كاين عندنا ك؟ لا. دونك ولكن هنايا كنقدروا نكتبوا ك اون فونكسيون ديال الكوردوني اش الكوردوني. الا بغينا نكتبوا ك اون فونكسيون دو الكوردوني سفيريك. دونك الا جينا نجبدوا هذا لهنايا عندك اش هذا؟ عندك هذه هي موان او تيتا. دونك الا جينا نديرو بروجيكسيون على هذه اللي هنايا عندك، غندير بروجيكسيون على هذا المحور على لاكس، المهم على لاكس او ار ولا لاكس او موان او تيتا. هنا اش غتعطينا؟ ك بكل بساطه ك هي كوس تيتا او ار موان سين تيتا او تيتا. علاش الموان؟ شتي حيتاش هنايا الا جينا نديرو بروجيكسيون غتكون هي الشكل اللي كاين هنا، كاين عندنا موان او تيتا اللي كاين عندنا على الجي. دونك البروجيكسيون ديالها غادي تعطينا موان سينوس تيتا او تيتا. دونك الا جينا حنايا نديرو او ار ولا نديرو عفوا ك فيكتوريال او ار، يعني هادشي بغينا نديرو ليه فيكتوريال او ار. اش غيعطينا؟ غيعطينا بكل بساطه هادي او ار فيكتوريال او ار ايكال زيرو، وعندنا او ار فيكتوريال او تيتا اش غتعطينا؟ او ار او تيتا كتعطينا او في. اذا هنايا عندنا ك فيكتوريال يعني او تيتا. شوف يعني حيتاش كنقول لك فيكتوريال او ار يعني او تيتا في هذه الحاله او تيتا غاديه عند او ار غتعطينا موان او في، مع هاد الموان هادي غتعطينا بلس. دونك ك فيكتوريال او سميتو او ار غتعطينا سينيس تيتا او في.
نفس هنا يعني اش هنايا غادي تجينا في بوان ار سينيس تيتا او في. وهذه اللي هنايا هي اش؟ هذه بكل بساطه هي الفيتاس دو لونطريلمون دو ام. يعني جينا نكتبوها هنايا الفيتاس دو لونطريلمون دو ام هي ار تيتا بوان او ار بلس ار في بوان سينيس ديال تيتا او في. مزيان. عندنا او ار الفيتاس غولاتيف والفيتاس دو لونطريلمون. اذا الفيتاس ابسولي شي حاجه بسيطه. الفيتاس ابسولي شنو هي؟ فيتاس ابسولي دو ام هي بكل بساطه ار بوان او ار بلس ار تيتا بوان هادي عفوا او تيتا هادي او تيتا بلس ار في سينيس تيتا او في. نشوفوا واش نفس الريزلطه اللي خرجت لينا هي اللي كانت خرجت لنا ديجا بالدغبي يعني جينا نشوفوا هنايا هي نفس الريزلطه ار بوان او ار تيتا نفس خرجت لي نفس النتيجه بنفس حسبنا بنفس لي ميثود وخرجت لي نفس الطريقه. وين دابا غنجيو نشوفوا واحد الحاجه اخرى واللي هو لاكسيليراسيون. يعني بغينا نحسبوا لاكسيليراسيون بنفس الطريقه. يعني لاكسيليراسيون ابسولي دو ام اش كتساوي؟ هو لاكسيليراسيون ريلاتيف دو ام بلس لاكسيليراسيون كوريوليس دو ام بلس لاكسيليراسيون دو لونطريلمون دو ام. مركزوا مزيان في هاد لاكسيليراسيون. المهم عندك لاكسيليراسيون ريلاتيف دو ام. اشنا هو لاكسيليراسيون ريلاتيف دو ام؟ هو الديريفي ديال فيتاس ريلاتيف دو ام sur du de t par rapport à rs يعني par rapport au repère relatif. هي الديريفي ديال الا جينا نشوفوا شنو هي فيتاس relative هي r بوان او ار. دونك هي الديريفي sur du de t ديال r بوان او ار واللي هي بارابور هنايا ار اس. لا تنساو بلي راه هنا كنهضروا يعني ان هنايا في هذا الروبير هذا او ار فيكس. دونك هي ار دو بوان او ار. احنا خرجنا لاكسيليراسيون ريلاتيف دو ام. غنشوفو حنا لاكسيليراسيون كوريوليس دو ام. شنو هو لاكسيليراسيون كوريوليس؟ هو دو اوميغا ديال ار اس بارابور ار فيكتوريال فيتاس ريلاتيف دو ام واللي كتساوي بكل بساطه هي جوج في بوان ك بلس تيتا بوان او في فيكتوريال فيكتوريال ار بوان او ار. حنا ديجا عارفين بلي شنو هي ك. هادي كاع بنكتبها لكم في واحد البلاصه باش تبقاو عاقلين على هنايا. ك فيكتوريال او ار وراه شفنا كيفاش حصلنا عليها. ك فيكتوريال او ار هي سينيس تيتا او في. دونك الا جينا نشوفو هنايا هي اش؟ هي دو في بوان ار بوان سينيس ديال تيتا او في. هي عندك او في غاديه لعند او ار كتعطينا. هي عندك او ار او تيتا او في. دونك او في غاديه لعند او ار كتعطينا او تيتا. اذا بلس دو تيتا بوان ار بوان او في او تيتا عفوا باش او في غادي عند او ار كتعطينا او تيتا. دونك هذا هو لاكسيليراسيون كوريوليس دو ام. غنجيو الاهم واللي فيه شويه د الخدمه واللي هو لاكسيليراسيون دو لونطريلمون دو ام. لاكسيليراسيون دو لونطريلمون دو ام واش كيساوي؟ هو لاكسيليراسيون ابسولي دو او بلس ديريفي ديال اوميغا ديال ار اس بارابور ا ر sur du de t par rapport à r vectoriel om plus oméga ديال rs par rapport à r vectoriel oméga ديال rs par rapport à r vectoriel om.
يعني هنايا غاش غنحاول ندير عندك هذا ديريكتومون كيساوي زيرو، حيت اصلا ديجا فيتاس ايكالا زيرو، دونك كلشي ايكالا زيرو باسكو الا شفتو بلي راه الاوريجين اللي عندكم ابسولي مطابق مع الاوريجين ريلاتيف، دونك ديريكتومون بلا ما تفكروا كيساوي زيرو. هنا غنشوفوا كل حاجه بحاجه. يعني انا باش نسهل الحساب عليا غنسمي مثلا هذه غنسميها ا، وهذه فيكتور طبعا ا مثلا فيكتور، وهذه بي. Donc, l'accélération de l'entraînement de M égale A plus B. يعني غنكالكيليو A بوحدها ونكالكيليو B بوحدها ونشوف واش غيحصل، علاش غنحصلو. عندنا A هي الديريفي ديال R ديال RS par rapport à R sur du 2T R vectoriel au M. دونك الا جينا نديرو نحسبو الديريفاسيون، عندنا هي الديريفي sur du 2T ديال في بوان K بلس تيتا او في هادشي بارابور ا R فيكتوريال او M. وهادشي اش كيساوي؟ يساوي هي في دو بوان K بلس تيتا دو بوان او في موان تيتا بوان في بوان اورو فيكتوريال او ام. كاين اللي يجي يسولني كيفاش من هنا لهنا. شوفي بكل بساطه هنا درت الديريفي ديال او في، كيفاش كنعرفو؟ هاي هنايا الديريفي ديال او في سور دي دو تي. هادشي كلشي غتفهمو الا مشيتو بالسيريات بالتتابع، راه اصلا غيبان لكم في الاخر ديال الفيديو غتبان تطلع لكم لاشين. تبعوا السيريات من الاول حتى الاخر باش تكونوا كل حاجه عارفينها منين جات. ورغم ذلك انا كندير تذكير. هي موان في بوان اورو، والديريفي ديال اورو سور دي دو تي بارابور ا R هي في بوان او في. داكشي علاش هنايا كتبت هنايا فاش درت الديريفي ديال هادي عطاتني في موان في بوان اورو. هادشي كلشي في او ام فيكتوريال او ام. اشنا هي او ام؟ او ام بكل بساطه هي ار. دونك هادشي اش كيعني بلي في دو بوان ك بلس او دو بوان او في موان تيتا بوان او في heureux كلشي فيكتوريال ار مزيان. حنا دابا كنعرفو ك فيكتوريال او ار مزيان، وكنعرفو في فيكتوريال او ار، ولكن هو ما كنعرفوش فيكتوريال او ار مزيان. غنديرو نفس الطريقه اللي درنا في ك، غنديروها في اورو. اشنا هي اورو؟ حنايا نشوفو شنو هي اورو. سيرو زيتاب باغي زيتاب، يعني هادشي في الاول غيبان لكم بشكل وسميتو، ولكن بعد غير بكثره الحساب وتعاودوا يعني كنتو كديروا لي محاولات بزاف اكيد غيجيكم من بعد هادشي واضح. اورو هي كوس ديال تيتا او تيتا بلس سينيس ديال تيتا او ار. دونك الا جيت انا ودرت اورو فيكتوريال او ار، عندك اورو فيكتوريال او ار عندك اشنا هي؟ عندك او ار غاديه عند او تيتا، او تيتا غاديه عند او في. دونك هنا عندك هادي او في او تيتا غاديه عند او تيتا غاديه عند او ار هي موان كوس تيتا. هيا شوف او تيتا غاديه عند اش؟ غاديه عند او ار، يعني حيتاش عندنا غو فيكتوريال او ار، يعني او تيتا غاديه عند او ار، او تيتا غاديه عند او ار موان كوس او في. وعندك هنايا عاوتاني او ار فيكتوريال او ار ايكالا زيرو. دونك اش كيعني هادشي؟ كيعني بكل بساطه بلي راه او ار عفوا اورو فيكتوريال او ار هي موان كوس
تيتا او في. حنا غنجيو نطبقو كلشي هادشي هنايا. اخر حاجه وصلنا ليها باللي الفيتاس ديال لونطريمون دو ام ماشي عارفه ماشي فيتاس دو لونطريمون ولا عفوا لاكسيليراسيون دو لونطريمون دو ام هي اش هي في دو بوين ك بلس تيتا بوين تيتا دو بوين او في موان تيتا بوين في بوين او. فيكتوريال ار او ار. اش كيساوي عندك ك فيكتوريال او ار. ك فيكتوريال او ار هو سينيس في سينيس تيتا او في. دونك هي في دو بوين ار سينيس تيتا او في بلس او في غادي عند او ار. او في غادي عند او ار فداتنا او تيتا هي ار تيتا دو بوين او تيتا اورو فيكتوريال او ار هي موان كوس كوس تيتا او في، ولكن مع المون غادي تجينا بلس ار تيتا بوين في بوين كوس تيتا او في. متأكدوش او في او في مزيان. دابا هذا ماشي عفوا هذا التعبير هذا ماشي ديال لاكسيليراسيون دو لونطريمون، هذا التعبير ديال ا. تلفت ودرت التعبير ديال لونطريمون، هذا هي التعبير ديال ا، يعني هذا هنايا هي ا، يعني حصلنا هنايا في النهايه هذا التعبير ديال ا. حنا تنعرفوا بلي الفيت لاكسيليراسيون دو لونطريمون كما كتبنا هو ا بلس بي. دونك حنا حسبنا ا، بقات لينا بي. بي شنو هو؟ بي هو اوميغا ديال ار اس بارابور ار فيكتوريال اوميغا ديال ار اس بارابور ار فيكتوريال او ام. غنكتب اشنا هي، غادي نكتبها نخليها هادي كيما هي اوميغا ديال ار اس بارابور ار فيكتوريال في بوين ك plus θ point E phi, θ point E phi, فيكتوريال او ام. عفوا عاود ما ندير فيكتوريال او ام، نكتب هي ار او ار. دونك غنخلي هادي كيما هي تاكان، يعني اكيد غنسبق ما بين القوسين هما الاولين. فيكتوريال عندنا ك فيكتوريال او ار هي سينيس ديال θ او في، اذا هي في بوين ار سينيس ديال θ او في. او في فيكتوريال او ار هي او θ، اذا هي ار θ بوين او θ. غنجي عاوتاني هادي غنعوضها بالقيمه ديالها، هادي في بوين ك فيكتوريال بلس θ بوين او في فيكتوريال هادشي هنايا فيكتوريال في ار سينيس θ او في بلس ار θ بوين او θ. مزيان. عندنا ك فيكتوريال او في، ركزوا مزيان، ك فيكتوريال او في عندنا اورو كيمشي لنا او في كيدينا لعند ك. دونك حنا فاش كنقولوا ك فيكتوريال ك فيكتوريال او في كتعطينا هي موان رو،
هذه هي في بوان او كاري ار سين تيتا سين تيتا اورو. حيتاش كنعرفو حنايا كا فيكتوريال او في كا فيكتوريال او في كيعطينا موان عفوا كا فيكتوريال او في كيعطينا موان اورو. اذا هذه هنا كاين عندنا موان اورو بليس كا فيكتوريال او تيتا. هذه باش نحسبوها خصنا نديرو ديك الخاصيه اللي كنا درنا قبل. اش عرفنا باللي او تيتا الا جينا نديرو لها سميتو هي اش او تيتا هي كوس تيتا اورو موان سين تيتا كا. دونك هنايا شادنا حنا مطلوب منا كا فيكتوريال او تيتا، يعني حنا بغينا نديرو كا فيكتوريال او تيتا. دونك غيكون عندنا كا فيكتوريال اورو. كا كيمشي عند اورو كيعطينا او في. اذا كا فيكتوريال اورو كيعطينا او في. دونك غيعطينا كوس تيتا او في. دونك كا فيكتوريال او تيتا غيعطينا كوس تيتا او في. دونك هنايا هي في بوان ار تيتا بوان كوس تيتا او في. او في فيكتوريال او في ايكال زيرو. او في فيكتوريال او تيتا هي موان او ار، حيتاش ار فيكتوريال او تيتا تعطينا او في. دونك حنايا بغينا عندنا او في فيكتوريال او تيتا. او في فيكتوريال او تيتا هي موان او ار. دونك هنايا هي موان ار تيتا او كاري او ار. والسالينا لا، عندنا هنا غو وحنا ما بغيناش نخدمو بغو. علاش؟ حيتاش حنايا كاينين في الكوردوني سفيريك. دونك كيفاش ممكن نحل هذا المشكل؟ حنا دابا كاين عندنا الكوردوني كارتيزيان، عفوا الكوردوني سيلندريك، وحنا بغينا الكوردوني سفيريك. دونك بكل بساطه اش غنديرو؟ غنشوفو شنو هو التعبير ديال اورو. عندك اورو هي اش هي الكوس ديال تيتا. كتشوفوا ملي كنجيب هادشي كنجيبو كلشي من هاد الشكل. واش من الشكل بغيت اي حاجه كندير الاسقاط، يعني كلشي المتجهات اللي كنحتاجهم كنخرجهم هذا الشكل. دونك هذه هي اش هي الكوس بيت اورو هي الكوس ديال الا درت لها البروجيكسيون على او تيتا هي الكوس ديال او تيتا او تي الكوس ديال تيتا او تيتا. السينيس ديال او تيتا او ار بلس سينيس ديال تيتا او ار. دونك غنجي غنعوض هاد اورو بالقيمه ديالتها. اذا اش غيعطينا؟ هي موان في بوان ار سينيس ديال تيتا. اجي طبعا او كاري هنايا او كاري ديال اش ديال او ار موان في بوان او كاري ديال ار سينيس تيتا كوس تيتا او تيتا بلس في بوان ار تيتا بوان كوس تيتا او في موان ار تيتا بوان او كاري او ار. مزيان، هذا اللي عندنا هنايا هو التعبير ديال بي. دونك حنا كاين عندنا التعبير ديال ا وكاين عندنا التعبير ديال بي. هذا التعبير ديال بي. دونك ها هو خرجنا على لاكسيليراسيون دو لونطريمون. عندنا لاكسيليراسيون غنكتبو لكم هنايا لاكسيليراسيون دو لونطريمون ديال او ديال ام هو ا بلس بي. يعني لاكسيليراسيون دو لونطريمون دو ام هي في دو بوان ار سينيس تيتا او في
plus r θ de point o θ plus r θ point phi point cos θ e phi plus moins phi point au carré r sin au carré de θ e r moins phi point au carré r sinus θ cos θ o θ plus phi point r θ point cos θ e phi moins r point θ point au carré e r. نشوف هنا واش كاينه شي حاجه نجمعها نختزلها. المهم هنا عندك لاكسيليراسيون ديال لونطرينمون، نشوفو شي حاجه متشابهه هادو واش اخر عندنا هادو اللي متشابهين في دونك هادشي اش كيعطينا في دو بوين ار سينيس تيتا يعني او تيتا او في عفوا بلس ار تيتا دو بوين او تيتا plus 2 r θ point phi point cos θ e phi plus phi point au carré r cos θ sin θ عفوا هادي ماشي بليس هادي موان او θ moins phi point au carré r sin θ sinus au carré θ e r moins r point θ point au carré e r. هذا لاكسيليراسيون دو لونطرينمون. الا جينا نذكروا بلاكسيليراسيون اللي حصلنا عليهم قبل، يعني لاكسيليراسيون عندنا لاكسيليراسيون كوريوليس دو ام هو اش هو 2 في بوان ار بوان سينيس ديال تيتا او في بلس 2 تيتا بوان ار بوان او تيتا. و لاكسيليراسيون ريلاتيف دو ام هو ار دو بوان او ار. الا جينا نشوفو نجمع بيناتهم يعني نلموهم باش نحصلوا على l'accélération absolue de m l'accélération absolue de m هي r دو بوان موان، يعني ركزوا مزيان معايا في هادشي. فين هي شي اخرى موان ار بوان تيتا بوان او كاري، كاين عندنا ار هي هنايا موان في بوان او كاري ار سين تيتا او كاري. نشوفو او تيتا، هنا او تيتا اش عندنا او تيتا عندنا دو تيتا بوان ار بوان بلس ار تيتا دو بوان، ها هي نشوفو شي او تيتا اخرى، ها هي موان في بوان او كاري ار سين تيتا كوس تيتا. بقات عندنا او في هي 2 في بوان ار بوان سينيس تيتا بلس 2 ار تيتا بوان في بوان كوس تيتا. واش بقى لينا اخر؟ كاين عندنا هادي بلس، بقات لينا هادي
بلس تيتا دو بوان ار سينيس تيتا. مزيان، كلشي هو هذا كلشي كتبناه. هذا هو لاكسيليراسيون ابسولي حصلنا عليه بنفس، يعني الا درتو الطريقه ديال غاسيون غنخرجوا على نفس النتيجه. لا تنساو تكتبوا لا باز عندنا هنا او ار او تيتا او في. كنتمنى تكونوا فهمتوا. هادشي يقدر يجيكم طويل وكثير، ولكن مع التدريب اكيد غتفهموا. بون شانس.